أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يبجرونها تبجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. سبحان الله. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله. سبحان الله. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. سبحان الله. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. سبحان الله. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين
في عمرك وعلمك وصوتك. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. ما شاء الله. قوارير من فضة قوارير من فضة قدروها تقديرا. سبحان الله. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا. ويطوف عليهم ولدان مخلدون. ما شاء الله. إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت
وملكا كبيرا. سبحان الله. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. سبحان الله. وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. سبحان الله. بارك الله في علمك وعمرك وصوتك. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. صدق الله العظيم.